السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله صحتكم، ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا استوني قاعد من النوم، حبيت اسوي لكم vlog من الصبح، فخليكم ويانا. هاي لقيت ارضه بالبيت وهي مثل مطشرة، هسه قاعدة تطلع، بس راح اسويها اعالجها. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it. طبعا البارحة صورنا والبيت بقى مخربط شوية الرتبة. هذا نوع مال مشمش، يبسته صار يومين وشويونه، راح ازرعه هنا. اعدل هاي من اعدلها كمل الحديقة، اريد اسوي هاي حديقة القطعة انا كملها، راح ازرعها هنا. هاي عنباية مزروعة جديدة بعدها هسه تصعد، خلي لها شمسية في، وهاي يمكن برتقالاية يمكن. طبعا شباب، هسه راح اسوي في التعديل للاستوديو مال التصوير مالتي مال قناة ابن الرافدين. راح اعدل هاي الجهة، ارتب الاضاءة وارتب هذا المكان، ويعني هذا وهذا، لان الصراحة يعني احس خربطة بالاضاءة، فراح اشوف شو اسوي وخليكم وياي. هاي النشرة اللي هنا، هاي اللي قدامكم، راح احولها اخليها هنا ويا الصور، هيك اخليها تفتر على الصور، وهذا راح اشغله. Bluetooth is started. Please connect. هاي برج ايفل، شغله على مود شوية يحلي الإضاءة من تطفى الكهرباء، يعني من يطفى الضوء هيجي صار تخبل. هاي الإضاءة حمراء، الصراحة يعني ما صايرة واضحة لأن قوية، طولها مترة، وهاي أحمر، وهاي النشرة، فراح أحاول أرتبهن على هاي الجهة تصير، حتى تصير الإضاءة مرتبة، لأن أنا خال من فوق ضوء أزرق حتى يصير الضوء شوية حلو وهادئ. الصراحة هسه ذني ما أعرف وين راح أخليهن، ودخت بالترتيب. هذا كله أريد أشيل المكان هذا المربع، أريد أشيله أغير مكانه، بس ما أعرف وين أخليه. عندي بس هذا المكان على مود أسحب الميز، ما أعرف شو راح أرتبه. طبعا هسه قاعد اشتغل وشفت هذا الخبر، استشهاد متظاهر واصابة اخرين بمظاهرات 25 ايار، اللي هم طلعوا اليوم يريدون يكشفون قتلة المتظاهرين، يطالبون بحقوقهم، ابسط حقوقهم، انه يريدون يعرفون منو اللي قتل المتظاهرين، يرجعون يقتلوهم اليوم بالمظاهرات. الصراحة ما اعرف ايش اقول، وحتى ما لي واهس بكل شيء اكمل هسه حتى الفيديو. الصراحة شوفكم فيديوهات جديدة، مع السلامة.